السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بوجه الفيديو ديتي والرسالة دي لكل أم ولكل أب. خلوا بالكم على أطفالكم يا ناس، خلوا بالكم على أطفالكم يا ناس. أنا مش عارف ليه خطيف العيال ديتي اشتغل على طول والله العظيم. يعني تبص تلاقي عيلك طالع يلعب قدام الباب، فجأة تطلع ما تلاقيش عيلة. فين الرحمة؟ فين الدين؟ فين الناس اللي هتخطف الأطفال؟ أطفال الناس دي. انت لما بتخطف عيل ما معكش عيال عشان تفكر لما هتحرق قلب ام واب على عيلهم. فكر لحظة، انت ما معكش عيال ممكن تعمل في عيلك زي ما انت هتعمل في عيل غيرك. اللي ما ترضاوش على نفسك ما ترضاوش على غيرك. ودي اطفال ما لهاش ذنب. ولا انت عشان خاطر بيع الاعضاء وتلقى لك 50,000 ولا 100,000 تقوم تاخد لك عيل بريء زي كده وتخطفه وتضيع حياته وتضيع مستقبله ومستقبل امه واهله وناسه. ده كله عشان ايه؟ عشان خاطر الفلوس. الله يتنعل ابوها الفلوس. الله يتنعل ابوها الفلوس اللي تخلي الواحد يمد يده على طفل زي كده وياخده من حضن امه ومن حضن ابوه ويحرق قلبه عليهم. بس الواحد ما يرجعش ويقول الا غير حسبي الله ونعم الوكيل في كل انسان بيفكر ان هو يخطف عيل. ليه طبعا يا اخواتي؟ ليه؟ حرام والله العظيم الواحد لما يطلع ويروح يخطف له عيل. تشتغل انت في تجارة الاعضاء ليه؟ انت ما معكش عيال. ما تفكرش لحظة انه ممكن ابنك يتخطف زي ما انت ما تخطف اطفال الناس دي. بالله عليكم يا اخواتي خلوا بالكم على عيالكم، تخليهمش يروحوا بعيد عنيكم. ولكن في اقل لحظة بص لو تدور تلاقي نفسك ما ابنك ما قعدش بين يديك، تلاقيه في لحظة راح. وفي الاخر تقعد تدور وتلف تلاقي في الاخر تلاقيه جثة هامدي. والله العظيم حرام يا اخواتي، حرام والله العظيم. المفروض الناس دي تتمسك تتعدم عدني، تتعدم في ميدان عام عشان غيرهم يتوب. بالله عليكم بلاش يا اخواتي خطيف الاطفال. راح انه ديتي اب وام بيخافوا على عيالهم وانت تيجي باقصى سهوله تاخد العيل وتاخد اعضائه. يلي بيذبحوه على لاقيه، يلي بيذبحوه على مقبره، يلي بياخدوه يبيعوا الاعضاء بتاعته. ده ليه طيب؟ ليه طيب ديتي؟ والله حرام يا اخواتي. تجارة الاعضاء دي ودت ناس كتير في داهي. بالله عليكم بلاش الحكاوي دي يا ناس، بلاش بالله عليكم. دي اطفال بريئة ملهاش ذنب. ولا انت عشان خاطر الفلوس تاخد العيل وتحرمه من امه ومن ابوه وعشان خاطر الفلوس. وده كله ليه؟ طبعا ده كله عشان المخدرات، عشان تجيب وتتسمم المخدرات طبعا. فبالله عليكم بلاش يا اخواتي خطيف الاطفال. بلاش بالله عليكم، دي اطفال بريئة ملهاش ذنب. حسبي الله ونعم الوكيل في كل انسان بيتسبب في حرمانية ام واب من ضناهم. نقول حسبي الله ونعم الوكيل في اللي يمد يده على اي طفل ويخطف الاطفال دي. حسبي الله ونعم الوكيل. ربنا ينتقم منكم ولكم يوم ان شاء الله يخلص كل حق طفل راح بريء بذنبكم انتم. حسبي الله ونعم الوكيل.